هلا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. مثل ما جاي تشوفون انه اليوم عبارة عن ثلج، كله ثلج. هاي الشغلة شكد حلو. هسه تحبون ارسم لكم شيء؟ مثلا اكتب لكم I love you، طلعت I love you. هسه اذا اريد اخذ الثلج، شوفوا شكد حلو، تسوي هيجي هواي هواي، يعني شيء حلو. والجو مو كلش بارد، زين الجو. هسه هنا شنو هذا؟ شوية ماسحيك. خلينا نطلع منه. يقول لك صارت بارده، هذا بارد الثلج كلش شويه. بس شنو هاي؟ ما جاي تنعرف شو اسمه، لان الثلج شوية صاعد، فالقاع هنا مو كلش عدله، والثلج هنا يزحلق. شوفوا، احنا هنا ببلجيكا ما عندنا ذاك الثلج الهواي. هسه هنا شوية اكو بناية وقف الثلج. هنا ببلجيكا ما عندنا ثلج هواي، بس اليوم فحبيت اشوفكم شنو الاجواء هنا. شوفوا، ذن الدول الاسكندنافية الشمالية اللي شمال بلجيكا، اللي هي كانت السويد والنرويج او الدنمارك او فنلندا وذن الدول، ذولاك متعذبين اكثر بالثلج. احنا هنا لا، الحمد لله والشكر. بس اليوم بس عندنا بعض المدن ببلجيكا لا، عندهم ثلج اكثر، بين المدن الجنوبيه، على سبيل المثال مدينة ارلون، او المدن القريبة على المانيا، على مدينة اخن، اللي هي مثلا خلينا نقول ممكن فيرفيا، يمكن قريبه، هي فيرفيا قريبه. فذنيك المدن نسبة الثلج بها أكثر، و يعني حتى الباكر، باكر هم عندهم ثلج، مو احنا ما عندنا باكر، بس اليوم. ايه، شكد حلو. بس ها شنو؟ بس احنا من فوق الجو كله ثلج. غسلنا. وبعدها الذب من يا ساعة بدت تذب ثلج؟ يمكن من ساعة بال 9:30 هيك. 9:30 الصبح. هي العالم كلها فرحانة ومتونسة. بس شنو؟ ثلج يزحلق. هسه هنا شنو؟ ايه، هسه راح الثلج. شكد حلو. اقول لك انا بس ايدي بردانه، بس اطراف ايدي. جو زين ترى. جو زين، كلش حلو. قد درجة الحرارة؟ هسه يمكن بيها -1، زين -1. إيه، -1. شباب، هاي -1 مثل ما جاي تشوفون. مستمرة لل9، 9:30 تبطل. 9:30 بطل مطر، مطر شنو؟ عوال على المطر ثلج. منظر المدينة منه. شوفوا يا اخوان، هسه اشوفكم من خل اقترب ذاك الترام. شوفوا هذا الترام. مع الثلج قاعد تدوس بيه. هذا الترام ايش قد حلو. شوف هناك. وين؟ هنا تدوس. اي، يلا تعال خلينا نكمل اللي قدام، نروح نتمشى. هذه يلعبوا بالثلج. العالم تلعب متونسه، ايش قد حلو. بس احنا اليوم طلعنا، كنا نروح نتسوق كم شغله، كنا نشوفكم شنو الاجواء يمنا. العالم هناك تونس حدا، شو تسوي؟ كمان جايب ابنه او جايب احد وياه، صديقه، اخوه. بس غالبية العالم ما تطلع بالثلج، ماكو عالم تحب تطلع، يعني عادي. هسه احنا المكان اللي طالع بيه بالوقت الحالي يعني قاعد بمنطقة سكنية، فغالبية العالم ما تطلع. بس ذولا شوف ايش قد حلو يتزلجون، شغلة كلش حلوة، كلش حلوة. هنا شوف يا اخوان ايش قد حلو. ها منا تجيب لك الزلاجة تزحلق عليها، بس اذا اروح لي غاد ازحلق القى نفسي جوا. هاي هنا حاطي لك، دير بالك تزحلق، مو تزحلق، شجرة توقع. اكو مكان اريد اروح له مال التزلج كلش حلو، اذا رحت له حصور لكم اياه. هسه. كله ثلج هذا. طريق متعب صاير. طريق متعب، يزحلق هم. كان easy، صار متعب. بس خلينا ننزل على الشارع. شوفوا هذا الشارع، هاي الصاير ماكو، خربان الشارع. هسه نشوف الخط السريع. هسه احنا نعبر شوية منه ونوصل. مو خط سريع هذا. هسه نشوف. شوفوا يا اخوان، كله ثلج بكل مكان. هذول اخواننا وعوائلنا وحبايبنا يحبون الثلج. شنو رايك بهالاجواء؟ الاجواء جميله. اجواء حلوه. مو كل يوم نشوف. احنا مو يوميا نشوفها. سنة حسنه. هي مرة واحدة هسه بس اليوم، وممكن يعني على الشهر الجاي او ممكن نهاية الشهر اكو ثلج. شيء مطر نشوف. او اكو snow. يعني اكثر شيء مطر عندنا او برد. البرد شيء اساسي صار. انا صرت من فوق لجوا شنو؟ كله snow. من تحت الثلج. إيه، قمنا ناكل. والله فاتح كذا اكل ثلج. بس افتح. لا كاشي، انت وضعك. انا اذا احكي كل الثلج كله بحلقي او ال snow خلينا نقول. هاي مرات واحد يكتب من تمطر. صوره. شلون؟ شوف شو مسوي. شو مسوي؟ والله شو مسوي؟ حاط ها. اشكال. شخال ها، حاط هاي حتى على السريع يوخره. وصلت الفكره. ايش دا اقول بالله؟ ايش دا اقول انا بالله؟ دا احكي شغله والله نسيتها. نسيت الشغلة اصلا. دا احكي بيها. ف هاي يا اخوان، شوف هذا الشارع منه. اخوان، هذا الشارع في الايام العادية مو هيجي. ها، تذكرت انه مرات من يصير مطر وتنزل درجه الحرارة جوا الصفر، المطر يصير عبارة عن جليد، طبقه من الجليد، اذا توقف عليها تتزحلق. ترى جامدة جواها. هسه هاي جليد جواها طبعا، يطقطق كله. بس لا تقول يمشي خافه. ما حد يمشي سريع هنا. اقول لك وين مكان العبور؟ شو ماكو، مختفي لك، مختفي. هذا شنو؟ صاحب sleigh وياه، شو اسمها؟ sleigh هاي وياه. تعال. حلوة هاي ال sleigh. تعال عبر منها، ما يحتاج. شوفوا يا اخوان، هسه هذا هاي مثل ما جاي تشوفون، مو منا، بدنا نعبر منه. هاي مثل ما جاي تشوفون يا اخوان. نفس بطرنتك. ليش المدن هذني او الدول اللي عندهم ثلج هواي، ذول شو يسوون؟ بس احنا مرة واحدة هيك يوم واحد بدأت تسوي ثلج عندنا، تنزل ثلج، واحس انه صارت الحياة صعبة. الناس اللي عايشين بالثلج، الدول اللي بيها ثلج هواي، ذول شلون يعني متعايشين او متكيفين ويا الثلج؟ يعني احنا كبرد عادي يعني عندنا، هو مو عادي يعني، بس متعودين. بس كثلج شوية يخلي الحياة اصعب، حركة السيارات، حركة البشر، يعني اكو يصير معوقات تبطئ من حركة البشر، ما تخلي يعني ابسط شيء ابو التوصيل اللي على ال bicycle او على الدراجة او على اي شيء ماطور وغيرها وغيرها، صعب يسوق، صعب يروح يودي هاي. حتى السيارات نفس الشيء يعني. ويعني المشاة نفس الشيء، الناس اللي تتمشى العبرية مثل ما نقول، يعني ممكن اي واحد يتزحلق بهاي الاجواء. هو بنفس الوقت حلو، بس يعني كل شيء حلو مرات اغلب الشغلات الحلوة تكون بها سلبيات وايجابيات، مرات سلبيات اكثر من ايجابياتها والعكس صحيح. بس يعني هو ده يعني متعجب على ذن الدول اللي عايشه بالاجواء البارده شلون متكيفين. شوفوا. شنو رايك؟ نسوي لنا هنا رجل الثلج، snowman. لا، ما يتحمل. Tobie furtki do piekła. نسوي لنا snowman هنا، وهذا نخليه هنا نثبته ونحط له شجرايه. بس جزرايه بيت الجزر، شو اسمه، خلاص الجزر مالتي ذا بيته. شنو، هاي الطبقة ايش قاعد صاير؟ هذا vlog بس الثلج. ايه، يقول لك هذا الاسد صاير بي ما طلعته. يا هي ما ادري، ما ادري، ما اعرف، ما مبين الرقم مالتها من يا دولة، ما حاطين عليه شيء. هاي جاي من لوكسمبورغ، بس ليش ما اعرف من يا دولة جاي. هاي منا يا اخوان الخط السريع، هسه حشوف لكم اياه، نشوف سويه شلون شكل الخط السريع. بس زين العالم تطلع ولا ما تطلع العالم؟ بس احنا ما رايحين المكان مكتظ كلش، لو رايحين هناك لل center، center المدينة، الأماكن اللي بيها ناس هواية، فحتشوفونها غالبا غالبية الناس هناك تطلع، سواء مطر سواء باردة سواء مو باردة، لازم العالم تطلع هناك. وها هي، هلا اشوفكم من الخط السريع حتى ننهي ال vlog مالتنا مال اليوم. vlog شوية طويل سويته، حبيت اسولف وياكم واشوفكم شنو الاجواء هنا. انتم شنو رايكم؟ تحبون الثلج لو ما تحبون الثلج؟ اكتبوا لنا بالتعليقات شو تحبون تشوفون، شنو نوع الفيديوهات اللي تحبون تشوفوها حتى نصور لكم ونحكي لكم، والمواضيع اللي تحبون نحكي بيها اكتبوا لنا بالتعليقات حتى نصور فلوقات على هذا الاساس. احنا اكيد حنصور يعني، بس يعني اذا عندكم فد اقتراحات، عندكم اسئله، عندكم شيء، اكتبوا لنا كل شيء بالتعليقات واكيد حنرد على اسئلتكم او نسوي فلوقات عليها هذا من الاسئله. هسه هاي من نار خط السريع، هذا الاخوان اخواننا هذا من نار خط السريع صار على اليسرى. هسه حشوف لكم اياه. هسه هذا الجسر شنو هذا يزحلق هنا كلش. شوفوا يا اخوان هذا الخط السريع من هنا صار شلون شكله. هذا الخط السريع، هذا الخط السريع، وين الخط السريع بالموضوع ما ادري، بس بعد سيارات تمشي على البطيء. هاي اللي قدام خط سريع highway، من هناك على اليمين خط سريع، بس ماكو سيارات ما جات تمشي سريع اصلا. بالعاده يمشون اسرع من الحركه البطيئه هاي. ايش قد يمشي بي؟ 20 ابطي، 25، 30 ابطي، يعني مو هواي. وهذا مثل ما جاي تشوفون يا اخوان. هاي حبيت اشوفكم انه شلون الوضعيه هناك ثلج، او كاول يوم ينزل ثلج هنا. هو ينزل ثلج مو ما ينزل، بس مو بهالكثافه. اليوم نازل كلش هواي، يعني ذيك الفتره نزل عندنا ثلج بس مو هالقد. حبيت اشوفكم وقلت انه ما عندي شيء. غالبيه الاوقات من ينزل الثلج يعني غالبيه الاوقات ما اصور، لانه لو مشغول لو طالع بشيء لو هاي لو بالشغل. فاليوم حبيت اصور لكم. وها هي، كتبوا لنا بالتعليقات تحبون تشوفون، سووا لنا like و subscribe بالقناه، وسووا لنا مشاركه للفيديو هذا حتى يوصل الاكثر عدد من المشاهدات. وكتبوا لنا بالتعليقات اكيد شو تحبون تشوفون، ونلتقي قريبا يا اخوان. مع السلامه.